لدينا وصفة رائعة جدا. لدينا هنا طبعا بالبصل، ماء البصل، ولدينا وصفة زيت بذور البصل. هذه هي البذور متوفرة عند العطار، اطلبي منه فقط بذور البصل، وهي تشبه كثيرا الحبة السوداء في الشكل. ولبذور البصل الكثير من الفوائد التي لا تعد ولا تحصى، فهي تدخل في علاج العديد من الأمراض، ورائعة جدا للشعر. أول مرحلة هي أن نأخذ البصل، أي نوع بصل متوفر عندك في البيت، ونأخذ البذور. نقوم أولا بطحن البذور على شكل بودرة، تطحن على شكل بودرة ناعمة. نستخدم طاحونة البن والتوابل، أو يمكن استخدام الهاون كذلك لطحن هذه البذور. ونتحصل على بذور البصل مطحونة. نأتي إلى أول وصفة. طبعا هنا لدينا وصفتين، يمكننا عمل هذه الوصفة أو الوصفة الثانية، أو كل أسبوع نقوم بعمل وصفة. يمكننا التنويع بهذه الوصفة والتي تحتوي على بصل وبذور البصل. نأخذ نصف حبة بصل بهذه الطريقة. قلت نأخذ أي نوع، سواء كان الأحمر، البصل الأحمر أو الأبيض. وبعدها قبل الاستحمام نأخذ حوالي ملعقة شاي صغيرة من مطحون بذور البصل، نرشها بهذه الطريقة على نصف حبة البصل، ونضع بهذه الطريقة حتى نستخرج عصير البصل. بهذه الطريقة. ثم ندلك الفروة بهذه الطريقة بعمل حركات دائرية. نركز على أماكن الفراغات بهذه الطريقة، نركز على أماكن الفراغات وحتى أماكن تواجد الشيب. هذه الوصفة رائعة جدا مع المداومة لإخفاء الشعر الأبيض. ندلك جيدا لحوالي 5 دقائق كل الأماكن الموجود بها فراغات والصلع، ثم نقوم بعمل تدليك كذلك لمدة 5 دقائق للفروة، ونتركه لمدة نصف ساعة بعد الاستحمام. ثم نقوم بغسل الشعر طبعا بالشامبو المناسب. وللحصول على نتائج ملحوظة يجب عليك استعمال هذه الوصفة أو هذه الطريقة 3 مرات في الأسبوع لمدة شهر إلى شهرين متواصلين، كل واحدة حسب استجابتها للوصفات الطبيعية. هذه الوصفة آمنة للحوامل والمرضعات والبنات أو الأطفال الصغار من عمر 10 سنوات فما فوق، حتى الرجال ممن يعانون من الصلع يمكنهم استخدام هذه الوصفة وبكل أمان، حيث أن البصل يحتوي على نسبة عالية جدا من الكبريت. طبعا عند وضع هذه الوصفة على فروة الرأس، سواء بهذه الطريقة أو بطرق أخرى لوصفات البصل، تعمل على تحسين عمل الدورة الدموية في فروة الرأس، لأن الكبريت يعمل على زيادة إنتاج الكولاجين الذي يعتبر ضروري جدا لتطويل الشعر. كما يعتبر الكبريت بمثابة مضاد طبيعي للبكتيريا، يعمل على منع ظهور البكتيريا والفطريات في فروة الرأس، مما يقلل خطر الإصابة بتساقط الشعر وفقدانه، وذلك نتيجة للإصابة بالعدوى. وتعمل هذه الوصفة أيضا على تقوية الشعر وإنبات الفراغات ومنع ضعف الشعر أو حتى تقصفه.
نقوم بعمل زيت بذور البصل. يمكنك استخدام الوصفة الأولى أو الوصفة الثانية كما سبق وذكرت، أو حتى يمكنك التنويع بهذه الوصفتين. كل أسبوع نقوم بعمل وصفة رائعة جدا حتى نرى نتائج واضحة. أولا نأخذ زيت زيتون، لدينا هنا كوب من زيت الزيتون. حتى الوصفة هذه تناسب أو الزيت هذا يناسب جميع أنواع مساميات الشعر. نختار زيت جوز الهند أو زيت الصبار أو زيت السمسم حتى تناسب الوصفة جميع أنواع مساميات الشعر، أو حتى زيت لوز الحلو. هنا زيت الزيتون لا يناسب جميع أنواع مساميات الشعر. قلت كوب من زيت الزيتون بما يعادل كأس صغير، ليس كأس الشاي. ونضع ملعقة طعام كبيرة، ملعقة طعام التي تستخدمينها في المطبخ في الزيت، ونقوم بخلط المكونات جيدا ونضعها على حمام مائي لمدة نصف ساعة. ثم يحفظ هذا الزيت في برطمان يكون غامق اللون أو بمكان مظلم وجاف، ونستخدمه قبل الاستحمام. يوضع على الشعر. طبعا لا نقوم بتصفية هذا الزيت، فبذور البصل تترسب في قاع البرطمان، نتركها في الزيت بشكل عادي ونستخدمها قبل الاستحمام ساعتين على الشعر، وكذلك تستخدم ل3 مرات في الأسبوع. آمنة للحوامل والمرضعات، البنات من عمر 10 سنوات، والرجال كذلك يمكنهم استخدام هذه الوصفة وبكل أمان. صلاحية هذا الزيت تدوم لمدة 6 أشهر في مكان مظلم وجاف. النتائج تبدأ في الظهور من شهر إلى شهرين حسب الاستجابة للوصفات الطبيعية. هنا زيت البذور البصل يعزز بناء الكولاجين في الشعر، مما يؤدي إلى تحفيز بصيلات الشعر على النمو وتقوية جذوره وحماية شعرك من التلف. يؤخر ظهور الشيب، وبالمداومة على هذه الوصفة أو الوصفة الأولى كما سبق وذكرت رائع جدا لإخفاء الشيب. فقد أثبتت الدراسات فعالية زيت بذور البصل وأيضا ماء البصل في تأخير ظهور الشعر الأبيض في الرأس. لمن لا تعاني من هذه المشكلة، مشكلة الشيب، يمكنها استخدام هذه الوصفة كوقاية سواء الأولى أو الثانية. كذلك هذا الزيت ينشط الدورة الدموية في الرأس، حيث أنه يحتوي على مادة السلفور بنسبة عالية تمنحه القدرة على تنشيط الدورة الدموية في فروة الرأس وتحفيز بصيلات الشعر على النمو. هذا الزيت مضاد للبكتيريا، فاحتواؤه على مادة موجودة في غلاف بذور البصل يساعد على تعقيم فروة الرأس والقليل من احتمالية انتقال عدوى بعض الأمراض إلى الفروة، وينظف لك الفروة من الالتهابات. كذلك بناء خلايا الكولاجين والتي تعمل على زيادة معدلات نمو الشعر، تقوي لك شعرك من الجذور حتى الأطراف. كذلك ينبت فراغات مقدمة الرأس، يقوي الشعر، يعمل على تطويل الشعر، لأن مادة السلفور تزيد من إمكانية بناء هذه الخلايا. كذلك هذا الزيت رائع في علاج بعض مشاكل الشعر كتكسر الشعر، تقصف الشعر، يمكنك عمله على أطراف الشعر. كذلك رائع ورهيب لعلاج التساقط، بالإضافة إلى أنه يعالج الفطريات التي تصيب فروة الرأس. وهذه الوصفة رائعة جدا ويمكن الاعتماد كل أسبوع على نوع من أنواع هاتين الوصفتين. بالأخير لا تنسوا مشاركة هذا الفيديو مع باقي الأصدقاء كي تعم الفائدة. أترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.